مرات الإنسان من يكون مسامح يكون ما عنده غير خيار. كارثة كبيرة. شخص أنت تحبه بطريقة عظيمة ويخطأ خطأ لا يغتفر، وما عندك خيار رسام. أنت ما عندك خيار، أنت توصل لمرحلة هذه مشكلة تنجرح لأن سامحته، توصل لمرحلة تتمنى تطلع جانب السلبي اللي بيك، توصل لمرحلة تتندم لأنه أنت تحبه، تتندم لأنه أنت زين. أوف، غريبة هاي المرحلة. شخص يتندم لأنه هو جيد، ما يريد يجرح. تتمنى بلحظة من اللحظات لأنه تجرح المقابل، بس ما تقدر. الله. في ساعة متأخرة ثقبا بجوف الباخرة، وحدي وتمضي رحلتي صوب اتجاه المقبرة. فاليوم ماتت قصتي بجراحها متأثرة، هي الملامح بينت ما تريد مو ما تقدر. انت متعود تنخسر وانا متعود اخسر، وانا متعود اخسر. من قلت لي مو نفس الدرب بلحظتها، هي الملامح بينت ما تريد مو ما تقدر. انت متعود تنخسر وانا متعود اخسر. من قلت لي مو نفس الدرب بساعتها جاوبتك صعب، ما كنت خايف نفترق بس كنت خايف تعثر. اوصل الموت وما تصل دمعة على خدك الاسمر. وخلصت وعديت الصعب، بس خايف من الاصعب. ممكن اشوفك تبتعد بس صعب اشوفك تنحب. اعظم قصص حب البشر ويا ابو الدم اللي يلعب. ينعشق ينحب اكثر. بين الليالي المرعبة أمضي بروح متعبة في غرفة بأثاثها يعلو غبار الأتربة. بالأمس كانت ضحكتي صوتا شجيا واضحا والناس فيها معجبة، واليوم يبدو أنها لا تستمر وتختفي مثل الوعود الكاذبة. خلينا طيب خاطرك، ما أريد أطيب جرحك. وامسح دمعتي وابتسم واحكي لي كلمة فرحك. راح ابقى ذاك اللي يفتقد ويتابعك وينصحك. ما اريد من عندك صلح، وراح ابقى معتبرك ربح، واعشق ضحكتك حتى لو تقرب وصيتي وتضحك. انا اللي يطير من الفرح لو شاف ريشي بجنحك. اكبر وافرح وانغر. خليتني تتجنن هاي القصيدة. انا لا طير بذا الفرح لو شاف ريشي بجنحك. يا اخي اكبر وافرح وانغر. خليتني بنار احترق كون الله لا يشوفك حر. هام المواعيد وصدف ذابحني فقدان الشغف. شكلي أفكاري شيبتي أمراضي من عمر أكبر. كلش خسرتك من رحت لا ضال يمي تخسر. وهذا الحكي اللي قلته شعر، من يوصلك لا تنقهر، اسمع ولا تتأثر، وما راح أتعبك لو عدت. أنت متعود تنخسر، أنا متعود أخسر، أنا متعود أخسر. سلامتك.